جشن نوروزي لوا والهمو قالي كرد ولقالو بيكاتين باكر رجلات سوريا ام بيروز دكن جشن نوروزي جشن همو قالو نتوين آرية دسبيكا سالا نويج بو همو وان قلان لي نوروزا كردي نوروزا كردان نوروزا قلي كرد خودي طيبتية نوروزا ما پر عالي پر رهنده نتنه دسبيكا سالا نوية جشن نوروزي سمبولا برخدان وسركتنية جشن نوروزي سمبولا سركتنا روناهي الهمبر طارتية جشن نوروزي جشن دلداري وأفيندارية جشن نوروزي جشن خوشي وآرامية. وبمناسبة هذا اليوم العظيم عيد نوروز المبارك نهنئ كافة أبناء شعبنا بكافة مكوناته من عرب ومن أكراد وبالأخص الأكراد ومن جميع الأطياف ومن جميع المذاهب والأديان الذين يعيشون في هذا البلد وفي هذه الأرض. وأيضا نخص بالتهنئة والمباركة أبناء شعبنا في المناطق المحتلة في عفرين وفي تل أبيض وفي سريكانيه الذين يعانون يوميا من أقسى حملات الاضطهاد وأقسى عمليات الإرهاب التي تمارس بحقهم يوميا. نتمنى لهم عن قريب الانتصار بإذن الله، وعن قريب سوف نعدهم وعد باسم الإدارة الذاتية وباسم قوات سوريا الديمقراطية. عن قريب كلنا أمل سوف تشتعل نيران النصر في عفرين وفي تل أبيض وفي سريكانيه. سوف ننتصر وسوف نعود إلى هذه الأرض لأنها أرضنا وحدنا ونحن أبناء هذه الأرض. أما الاحتلال التركي وجبروت الاحتلال التركي وقلاع الاحتلال التركي سوف تسقط كما سقطت قلاع الضاحك من قبل، وسوف نشعل هذه النيران نيران النصر في جميع مدننا المحتلة عن قريب بإذن الله. وأيضا نهنئ ونبارك ونتمنى دوام الصحة للقائد عبد الله أوجلان الذي وكما تعلمون منذ أيام والآلة الإعلامية التركية تبث الشائعات حول صحته وسلامته. ونقول في هذا اليوم وبهذا الخصوص إن الدولة التركية تتحمل كامل المسؤولية في حال كان هذه الشائعات صحيحة لما لصحة القائد وسلامته وسلامة جميع المعتقلين في سجون الاحتلال التركي من أهمية عند شعبنا جميع شعبنا بكافة مكوناته. كما ولأن هذا اليوم ولما يحمله من طيات ومن معاني نهنئ ونبارك قواتنا في قوات سوريا الديمقراطية، جميع القوات المنضوية تحت قوات سوريا الديمقراطية الذين يسطرون يوميا أروع ملاحم البطولات على الجبهات. ونخص بالتهنئة النساء المقاتلات على الجبهات، جميع النساء المقاتلات على الجبهات، نوروز مبارك لكن جميعا. كما ونهنئ عوائل الشهداء الذين قدموا فلذات أكبادهم من أجل أن نحيا هذا اليوم المبارك. بلورا شبانان بنار الاتشيان قلق عقر دادان مسكينة نوروزه پیروز بر جهان. تو کس روشنامه ناکره، تو کس روشنامه ناخونه. آخ جرده به دنیای آخ
إلى ما قبل الميلاد، وغيب عن قلبي حتى البلاد.